كش فاتح الطراب يلقاوك غالقها وكملت ورحت انت الصحة، donc بقات لك 65%. والله عندي trois groupes سيدي الوالي، trois groupes. بقات لك 65%، بقات لك 35%، وقتها تكملها؟ 20 يوم. 20 يوم تكملها، 20 يوم تكملها، ولا ما كملتهاش 20 يوم عندك معايا حساب. سيادة الوالي عندي انشغال، سيادة الوالي. ما كان حتى انشغال، الانشغال هو تكمل لي قبل ال délai. راك باغي كمقاول تقعد معنا كشريك، كمل لي قبل ال délai. سيادة الوالي عندي انشغال، ما نقبلش انا. هذا المشروع هذا، واش عند projet هذا؟ لا 3 شهور بزاف. اسمع، حنا بدينا الحملة. oui. الا هو باغي يعطيه لنا في شهر صح، الا واش باغي يعطيه لنا في شهر نحيه ودير لنا واحد ثاني. d'accord سيدي. ما نقدروش نستناو حنا كي تفوت لي 6 شهور، هاو دوك تجي المطر خاص اللي واش خدمنا يسمى نعاودوا من دار جديد ولا واش؟ هاو قلت لك مع نقص دير له شهر، ما كانش 6 شهور شهر. وين راه رئيس بلديه؟ ورا المقاول، ورا المقاول، ورا المقاول. اسمع، المقاول كمل لنا هذا المشروع في شهر. اي يعطيك الصحة.